باش تقولي لي هذا الكلام؟ ها. قالت لك حتى هي بغات شي راجل، ديما كتقول لي انا بغات شي راجل، ملي كتشوف les lives ديالك تنقول لها علاش كتقولي هكا. بغات تزوج الحاجه. ايه. راه عندي هنايا واحد المجموعة ديال الحجاج. ياك؟ لا، هما باغيين يتزوجوا. ايوا صافي دابا. وعندهم كيفاش وعندهم النوع اللي بغيتو نقولها لك. وعندهم الورثه. اه، ياك؟ إيه، صافي. غتزوجي اسبوع وغتورثي مع راسك. ياك؟ بعدا انا لا كان عمرها طويل بزاف، اش ندير؟ قالت لك هي ما بغاتش شي واحد يكون كبير في العمر باش ما تخرقليش. الله يبارك فيك، الله يبارك لك في حياتك، الله يقويك، الله يقويك. قال لك الله يقويك ولا يبارك لك في صحتك. بارك الله فيك، لا يخطيك. الله يحفظك، بارك الله فيك. يجعلك دائما الخير. واعطيها اش بغات، اعطيها اش بغات بعدا. اشنو اش بغات؟ كيفاش زعما؟ عيطات لك، اش بغاتك؟ اه، قال لك علاش عيطتي ليا. باش تمشي تنعس لان غدا عندها المدرسه. هاكاك، ها هو راه هي باغا تتزوج. بلاتي علينا، مازال ما بغيناهاش تجوج. دابا انت سمعي. تكمل قرايتها. وانا قربت. ها هو. حتى هي. صافي الحاجه. يلا. انا راه بقى لي. لا، ما انا اللي قالت الحاجة ما نزيدش مع الهضره. هبطي الحاجه، قالت لك سيري تقراي، سيري تقراي. انا ما نزيدش قدام الهضرة ديال الناس الكبار، راه اللي زاد فوق منا راه مسخوط والدي. صافي، سيري تقراي الحاجه، كلامها فوق الراس. خرجت عليك الحاجه. الحاجة خرجت. مشاكل صافي.